سماح نصر الدين. سامحونا سامحونا، حاشا المحل. le maire تو بعث اقتراح، قال لك الراني يا سيدي باش شهرين، اما الراني كان اشترى جمعية حتى الرقم 6، والهجوم دبروا له مراد محجوب. تو برك يا le maire ريت ملا ثقافة عندهم تاع كورة. قال لك الناموس غادي في مالي هكا يعيطوا له حمام، هكا الكعبة هكا الناموس، من الناموس كي الخليقة تضرب وتطلع لمبوبه. كسراوي هذاك بونتو، استغفر الله العظيم، تماركا بونتو. قال لك وعاودوا بال ralenti، المذيع قال والهدف الثاني. هاي نوصل هنا ونرجع يا معز. ما تبطاش يا شكون. لا ما نبطاش. القصيدة. القصيدة خليها تسخن قادم. الناس وين تشكيلتك ذيك كانت طلع؟ مش عملت تشكيله؟ هكا فيدال كاسترو يعني في الجامعة. قالوا خذيتوا استقلالكم صحيح من الاستعمار اللوماري. ما لا يحكم فيهم لوماري هذه، اعطت ريح الكاميرا قال لك. هاوك. هذاك هي. قالوا دي هانيبال، هانيبال Il a frappé mon oncle avant. شكرا لك ناصر الدين. نعود في كلام.